أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سوف أبدأ من اليوم ذكر صلح الحديبية الذي وقع في ذي القعدة في السنة 6 الهجرية الموافق شهر مارس عام 628 الميلادي، واسمه غزوة الحديبية أيضا. وقد أنزل الله تعالى بشأنها سورة كاملة، وهي سورة الفتح التي تستهل بقول الله تعالى: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. أي قد آتيناك فتحا بينا، ذلك لكي يغفر الله لك كل زلة لك سواء في الماضي أو في المستقبل، ويكمل نعمته عليك ويرشدك إلى صراط مستقيم وينصرك نصرا يجلب لك العز والغلبة. تسمى هذه الغزوة غزوة الحديبية. أعرفها لكم باختصار. الحديبية اسم بئر سمي به هذا المكان. في بداية الإسلام كانت هذه البئر يستقي منها المسافرون والحجاج، ولكن لم يكن هناك أي عمران. وتقع الحديبية على مسافة منزل، أي 9 أميال من مكة، وعلى بعد 241 ميلا من المدينة، حيث المسافة بين مكة والمدينة هي حوالي 250 ميلا. تقع الحديبية على الحدود الغربية من الحرم المكي، ويرى البعض أن أكثرها تقع داخل الحرم. في الحديبية تمت بين المسلمين وقريش المعاهدة التي تسمى صلح الحديبية، وتسمى غزوة الحديبية أيضا في بعض الروايات، وفي رواية أنها تسمى غزوة تهامة، وتهامة هي المنطقة التي تقع فيها مكة وما جاورها، وسميت بذلك لشدة قيضها وسمومها. يتضح من الروايات والتاريخ أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج إلى الحديبية بناء على رؤيا رآها. يروى أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى في المنام أنه هو وأصحابه قد دخلوا مكة محلقين رؤوسهم ومقصرين، وأنه دخل بيت الله الحرام وأخذ مفتاحه ووقف في ميدان عرفات مع الواقفين هناك.
وبناء على هذه الرؤية نادى النبي صلى الله عليه وسلم بين العرب ومن حولهم من الأعراب للخروج معه في هذا السفر، وخرج المسلمون بدون أي سلاح إلا السيوف في أغمادها. وكانت العادة السائدة في ذلك أن المرء إذا خرج من بيته في سفر أخذ معه السيف في غمده دائما، ولم يكن في ذلك أي مظنة بأنه يخرج بالسيف لقتال أحد حتما. فقال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله، ما دمت والمسلمين مهددين بالخطر من قبل أبي سفيان وأصحابه، فلماذا لا تأخذ معك عدة الحرب وعتادها؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إني أخرج بنية العمرة فلا أريد أن أخرج بسلاح. وقد تحدث حضرة ميرزا بشير أحمد في كتابه سيرة خاتم النبيين عن هذه الرؤيا للنبي صلى الله عليه وسلم، وقال: بعد هذه الرؤيا دعا النبي صلى الله عليه وسلم صحابته بأخذ الأهبة للعمرة. العمرة نوع من الحج المصغر، حيث لا يؤدي المرء مناسك الحج مكتفيا بطواف بيت الله وذبح الهدي، ولا يكون للعمرة وقت خاص بخلاف الحج، بل يمكن أداء هذه العبادة في أي وقت وموسم. كما نادى النبي صلى الله عليه وسلم بهذه المناسبة بين الصحابة أن الهدف من هذا السفر ليس القتال، بل أداء عبادة دينية في أمن، لذا على المسلمين أن لا يأخذوا معهم أسلحتهم، إلا أنه يمكنهم أن يأخذوا معهم سيوفهم وهي في أغمادها على عادة المسافرين. كم كان عدد المسلمين في غزوة الحديبية؟ هناك اختلاف في ذلك، ففي رواية أن الصحابة كانوا 1000 ونيفا، وفي أخرى أنهم كانوا 1300، وفي تالية أنهم كانوا 1400، وهناك روايات تذكر أن عددهم كان يتراوح بين 1000 إلى 1700. وعندما حان المسير آتى النبي صلى الله عليه وسلم ناجية بن جندب الأسلمي رضي الله عنه البدن التي ساقها إلى ذي الحليفة، وهو منزل على بعد 6 أو 7 أميال من المدينة. وقبل الخروج أمر النبي صلى الله عليه وسلم على المدينة نميلة بن عبد الله رضي الله عنه. وفي رواية ابن سعد أنه صلى الله عليه وسلم أمر عليها عبد الله بن أم مكتوم رضي الله عنه. وفي رواية ابن هشام أنه صلى الله عليه وسلم أمر عليها نميلة بن عبد الله. وقال البلاذري أنه صلى الله عليه وسلم أمر عليها أبو رهم كلثوم بن حسين. وعند البعض أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل ابن أم مكتوم إماما للصلاة والآخر أميرا على المدينة، فهناك روايات مختلفة في هذا الصدد. وورد في تفاصيل الاستعداد النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه لهذا السفر ومسيرهم أن النبي صلى الله عليه وسلم بعد إعلانه بين الصحابة دخل بيته واغتسل ولبس رداءين صحاريين يمنيين. وصحار قرية في اليمن شهيرة بجودة منتوجات نسيجها. ثم خرج وركب ناقته القصواء عند باب بيته،
وكانت معه زوجته المطهرة أم سلمة رضي الله عنها. तो फिर बाहर आए आप और अपने दरवाजे के पास अपनी ऊँटनी कस्वा पर सवार हुए। इस सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा हज़रत उम्मे सलमा आपके साथ थीं। خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين في أوائل ذي القعدة، وحين بلغ ذا الحليفة صلى الظهر، ثم دعا بالهدي وكانت 70 ناقة، فقلد بعضها القلائد وقام بإشعار بعضها، أي جعل على سنامها علامة تعرف بها أنها الأضاحي. फिर आपने कुछ ऊँटों को इशार किया, यानी इनकी कोहान को निशान लगाया ताकि मालूम हो जाए। ثم أمر النبي صلى الله عليه وسلم ناجية بن جندب رضي الله عنه، فقام بإشعار باقي الهدي وقلدها القلائد، ثم قام باقي المسلمين بإشعار هديهم وألبسوها القلائد، وكان مع المسلمين 200 من الفرس في هذا السفر. मुसलमानों के पास 200 घोड़े थे इस सफ़र में। वसल्लम के وورد في تفاصيل لبس النبي صلى الله عليه وسلم الإحرام أنه صلى ركعتين وركب عند مسجد ذي الحليفة ولبس الإحرام للعمرة لكي يعلم الناس أنه خارج لزيارة بيت الله وتعظيمه، ताकि लोग जान लें कि आप बैत ثم قرأ التلبية كما يلي: तज़ीम के लिए निकले हैं। لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. इन्नल हम्दा व नेमत लका वल मुल्क ला शरीका लका। मैं हाजिर हूँ, ए अल्लाह मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ, तेरा कोई शरीक नहीं। मैं हाजिर हूँ, सब तारीफ और नेमत तेरी है और बादशाही तेरी है, तेरा कोई शरीक नहीं। ولاستطلاع أخبار قريش مخافة أن يريدوا به الشر، بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه بسر بن سفيان عينه، ولمزيد الحذر بعث أيضا عباد بن بشر، وفي رواية بعث سعيد بن زيد الأشهلي على 20 من فرسان المسلمين. बिशर को और एक रवायत के मुताबिक साद बिन जैद अशली को 20 घुड़सवारों पर अमीर। وسار رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد أن نزل عدة منازل في الطريق وصل إلى الروحاء التي تبعد عن المدينة ب37 كيلومترا، فبلغه أنه هناك جماعة من المشركين في وادي غيقة على الطريق الساحلي للبحر الأحمر، وهناك خطر أن يفاجئ المسلمين بالهجوم، فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم أبا قتادة الأنصارية رضي الله عنه، الذي لم يكن محرما للعمرة، في جماعة من المسلمين. हराम नहीं बांधा था, सहाबा की एक जमात के साथ उनकी तरफ रवाना किया। هناك ذكر لبعض المعجزات في هذه الرحلة. خلال السفر تجمع الناس حول النبي صلى الله عليه وسلم في موضع وكان أمامه إناء ماء يتوضأ منه. जबकि आपके सामने एक سأل: ما الأمر؟ فقال الصحابة: ليس لدينا ماء للشرب أو الوضوء سوى ما في إنائك هذا. के पास इस बर्तन में जो पानी है, इसके अलावा हम में से किसी के पास ना पीने को पानी है। عندما سمع النبي صلى الله عليه وسلم ذلك وضع يده في الإناء، وفي الحال بدأ الماء يتدفق من بين أصابعه كينابيع. इस तरह पानी के फवारे يقول جابر رضي الله عنه: شربنا جميعا وتوضأنا، ولو كنا 100,000 لكفانا الماء، पानी पिया وكنا في ذلك الوقت 1500 فقط. तो वो पानी हमें काफ़ी हो जाता है। كتب حضرة مرزا بشير أحمد رضي الله عنه هذه الحادثة من كتاب التاريخ، فقال: خلال السفر جاء وقت نفد فيه الماء من كل الأواني إلا الإناء الذي كان يستخدمه النبي صلى الله عليه وسلم. عندما شك الصحابة من نقص الماء وضع النبي يده المباركة على فوهة الإناء وأمال الإناء وقال للصحابة: أحضروا أوعيتكم واملأوها. يقول الراوي: إن الماء كان يتدفق من بين أصابعه كأنه نبع جار، حتى أخذ الجميع حاجتهم من الماء وزال عن المسلمين ضيقهم. इस तरह फूट फूट कर बह रहा था कि गोया एक चश्मा जारी है, हत्ता कि सब ने अपने ज़रूरत के मुताबिक पानी ले लिया, अपनी ज़रूरत
وقد ذكر المسيح الموعود عليه السلام هذه الحادثة قائلا: وفي درجة اللقاء هذه تصدر عن الإنسان أحيانا أعمال تبدو وكأنها تفوق قدرات البشر وتتسم بصبغة قدرة الله، وهناك معجزات كثيرة أظهرها النبي صلى الله عليه وسلم كقدرة شخصية منه ولم يرافقها دعاء. ففي كثير من الأحيان أدخل صلى الله عليه وسلم إصبعه في ماء قليل في قدح فكثره حتى شرب منه الجيوش كله والخيل والإبل، ومع ذلك بقي الماء بالقدر نفسه الذي كان عليه من قبل. وقد حدث مرات عديدة أن وضع النبي صلى الله عليه وسلم يده المباركة على بعض أرغفة من الخبز وملأ بها بطون آلاف الجياع، وفي بعض الأحيان الأخرى بارك بشفتيه قدحا من الحليب وأشبع به جماعة من العطاش الجياع، وأحيانا أخرى أخرج مزج لعابه في بئر ماء مالح وحوله إلى ماء عذب وزلال، وتارة شفى المصابين بجروح بالغة بوضع يده المباركة عليهم، وتارة أخرى شفى ببركة يده العيون التي خرجت مقلتها في الحروب، وكذلك أنجز أعمالا أخرى كثيرة من هذا القبيل بقدرته الشخصية التي رافقته قدرة الله الخفية. ذكر حضرته هذه الأمور ضمن بيان معجزات النبي صلى الله عليه وسلم، كما ورد ذكر تجهيز قريش للجيش عند علمهم بسفر النبي صلى الله عليه وسلم واستشارته لأصحابه. قررت قريش منع المسلمين من دخول مكة رغم علمهم بأنهم لم يأتوا للقتال بل لزيارة بيت الله، وخرج كل من يستطيع حمل السيف لصدهم، ورغم معرفتهم بأنهم لم يأتوا للحرب جمعوا جيشا قوامه 8,000 مقاتل مع حلفائهم، وعسكروا في وادي البلدح غرب مكة، وأرسلوا خالد بن الوليد مع 200 فارس إلى وادي كراع الغميم على بعد 8 أميال على عسفان لاعتراض طريق النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. روى المسور بن مخرمة ومروان بن الحكم أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما وصل إلى غدير الأشطاط قرب عسفان جاءه عينه وقال: إن قريشا جمعوا لك جموعا وقد جمعوا لك الأحابيش وهم مقاتلوك وصادوك عن البيت ومانعوك. فقال: أشيروا أيها الناس علي، أترون أن أميل إلى عيالهم وذراري هؤلاء الذين يريد أن يصدون عن البيت فإن يأتونا كان الله عز وجل قد قطع عينا من المشركين وإلا تركناهم محروبين؟ قال أبو بكر: يا رسول الله، خرجت عامدا لهذا البيت لا تريد قتل أحد ولا حرب أحد، فتوجه له فمن صدنا عنه قاتلناه، أي علينا أن نواصل مسيرنا. ووافق أسيد بن حضير على قول أبي بكر. وبعد أبي بكر قال المقداد: والله يا رسول الله، لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون، ولكن اذهب يا رسول الله فنحن معك مقاتلون. وقد بين حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هذه الواقعة بأسلوبه قائلا: علم أهل مكة بقدومهم فجاءوا بجيشهم وقالوا للمسلمين: من أذن لكم بالمجيء ها هنا؟ فقالوا: لم نأتي للقتال بل جئنا لأداء العمرة فقط، فهذا المكان مبارك عندكم وعندنا، جئنا لزيارته لا للقتال. فقالوا: لا مجال للطواف. رفض الكفار وقالوا: بيننا وبينكم حرب، فإن جئتم إلى مكة وطفتم البيت فسنفقد ماء وجهنا في كل العرب،
بأن عدونا جاء وطاف في بيتنا، يمكننا أن نأذن لكل العرب ولكن لا يمكننا أن نأذن لكم. كما ذكر، تقدم خالد بن الوليد مع جيش من 200 رجل لاعتراض قافلة النبي صلى الله عليه وسلم، فلما علم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك تنحى عن طريق خالد بن الوليد وسلك طريقا آخر حتى وصل الحديبية. وقد ذكر حضرة مرزا بشير أحمد رضي الله عنه تفصيل هذا قائلا: عندما وصل النبي صلى الله عليه وسلم بعد سفر بضعة أيام قرب عسفان التي تقع على مسافة يومين تقريبا من مكة، عاد مخبره وأخبره أن قريشا في حالة هياج شديد ومصممون على صدكم، حتى أن بعضهم قد لبسوا جلود النمور إظهارا لحماسهم ووحشيتهم، وقد عزموا على منع المسلمين بأي ثمن. كما علم أن قريشا قد أرسلت مجموعة من فرسانها المتحمسين تحت قيادة خالد بن الوليد الذي لم يكن قد أسلم بعد، وأن هذه المجموعة قد اقتربت من المسلمين، وكان من ضمنها عكرمة بن أبي جهل وغيره. عندما سمع النبي صلى الله عليه وسلم هذا الخبر أمر أصحابه بترك الطريق المعروف إلى مكة والتوجه يمينا تجنبا للمواجهة، فسلك المسلمون طريقا وعرا وصعبا بجانب البحر. كره النبي صلى الله عليه وسلم القتال معهم لأنه لم يأتي للقتال بل للعمرة، وهكذا غادر المكان ووصل إلى المكان. ولم يدرك خالد بن الوليد تغيير المسلمين لمسارهم حتى رأى غبار الجيش الإسلامي فأسرع ليحذر قريشا. وهناك رواية عن نزول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديبية. روى المسور بن مخرمة ومروان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج زمن الحديبية حتى إذا كان بالثنية التي يهبط عليهم منها بركت به راحلته، فقالوا: خلأت القصواء، خلأت القصواء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما خلأت القصواء وما ذاك لها بخلق، ولكن حبسها حابس الفيل. ثم قال: والذي نفسي بيده لا يسألوني خطة يعظمون فيها حرمات الله إلا أعطيتهم إياها. ثم زجرها فوثبت. قال: فعدل عنهم حتى نزل بأقصى الحديبية على ثمد قليل الماء. هذه الرواية وردت في صحيح البخاري. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الشأن: هنا وقفت ناقته صلى الله عليه وسلم وامتنعت عن المضي قدما. قال الصحابة: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقد تعبت ناقتك، فاركب ناقة أخرى مكانها. ولكنه قال: لا، إنها ليست متعبة، بل يبدو أن مشيئة الله تعالى هي أن ننزل هنا، ومن هنا سأطلب من أهل مكة بكل طريقة ممكنة أن يسمحوا لنا بالحج، ومهما وضعوا من شرط سأقبل به. في ذلك الوقت كان جيش مكة على مسافة بعيدة من مكة، وكان ينتظر المسلمين. لو أراد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لكان بإمكانه دخول مكة دون مواجهة، ولكن لما كان صلى الله عليه وسلم قد قرر أن يحاول أولا الطواف بإذن أهل مكة، ولن يقاتل إلا إذا بذل أهل مكة أنفسهم القتال وأجبروا المسلمين عليه. لذلك
نصب النبي صلى الله عليه وسلم الخيام في الحديبية رغم كون طريق مكة مفتوحة. وجاء في صحيح البخاري: نزل المسلمون بأقصى الحديبية على ثمد قليل الماء يتبرده الناس تبردا، فلم يلبثه الناس حتى نزحوه، وشكي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العطش. يروي ناجية بن الأعجم: حين شكي إليه صلى الله عليه وسلم قلة الماء أخرج سهما من كنانته ودفعه إلي، ودعا بدلو من ماء البئر فجئته به، فتوضأ فمضمض فاه، ثم مج في الدلو فقال لي: انزل بالدلو فصبها في البئر وأثر ماءها بالسهم. ففعلت، فوالذي بعثه بالحق ما كدت أخرج حتى يغمرني، وفارت كما تفور القدر حتى طمت واستوت بشفيرها، وجعل يغترفون من جانبها حتى نهلوا من آخرهم. ذكر ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه نزول المطر بهذه المناسبة، وقال بأنه قد ورد في كتب التاريخ عندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم لصلاة الصبح كان الميدان مليئا بالماء، فابتسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال للصحابة: هل تعلمون ماذا قال ربكم عن هذا المطر؟ فقال الصحابة كعادتهم: الله ورسوله أعلم. فقال: يقول الله تعالى: إن بعض عبادي أصبحوا مؤمنين حقيقيا، وبعضهم وقعوا في حالة الكفر وتزعزعوا، لأن من قال إن المطر نزل علينا بفضل الله ورحمته فقد ثبت على حقيقة الإيمان، أما من قال إن هذا المطر نزل بتأثير هذا النجم أو ذاك فقد آمن بالشمس والقمر وكفر بالله. فبهذا التوجيه المليء بثروة التوحيد علم النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة أنه رغم أن الله قد جعل أسبابا مختلفة لتسيير هذا الكون تحت نظام الأسباب والعلل، ولا يمكن إنكار تأثير الأجرام السماوية في أمور المطر وغيره، إلا أن التوحيد الحقيقي هو أن لا تغفل نظرة الإنسان عن الذات الإلهية وراء الأسباب الوسيطة، أي يجب أن لا يغفل المرء عن الله تعالى أبدا، فالأسباب وإن كانت من الله تعالى إلا أنها تعمل بإذنه، وهو خالق كل هذه الأسباب وعلة العلل في هذا الكون، بدونه لا تساوي هذه الأسباب الظاهرية أكثر من دودة ميتة. كما ورد ذكر هدايا عمرو بن سالم وبسر بن سفيان للرسول صلى الله عليه وسلم، وقد ورد أن عمرو بن سالم وبسر بن سفيان كانا من قبيلة خزاعة، وقدما للرسول صلى الله عليه وسلم إغناما وإبلا كهدية في الحديبية، كما قدم عمرو بن سالم جملا هدية لسعد بن عبادة، وكان سعد صديقا له، فجاء سعد بن عبادة بالهدية إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره أن عمرا قد أهداه هذا الجمل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد أهدى لي أيضا، بارك الله في مال عمرو. ثم أمر بذبح الإبل وتوزيع لحومها على الصحابة، ووزع الغنم عليهم، وأشرك نفسه أيضا في هذا التوزيع.
ثم أرسل لحم الناقة إلى أم سلمة كما أرسل إلى الآخرين، وأعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم أم سلمة بعضا من لحم شاته أيضا، وأمر بإعطاء ثوب كهدية للشخص الذي جاء بالهدية، وكل ما تلقاه صلى الله عليه وسلم من هدايا جمعه في مكان واحد ووزعه على جميع الصحابة. هذا الذكر سيستمر بإذن الله، إذ هناك تفاصيل أخرى تتعلق بكيفية ما حدث في الحديبية وسأذكرها في المستقبل بإذن الله. والآن سأذكر بعض المتوفين وسأصلي عليهم صلاة الجنازة بعد الصلاة. الذكر الأول هو للعزيز شهريار ركين ابن السيد عبد الله محمد عبد الله وهاب من بنغلاديش. جاء في بيان حادث شهادته أنه بعد الإطاحة بالحكومة في بنغلاديش في 5 أغسطس الماضي وقع في البلاد اضطراب كبير إلى عدة أيام، أي عندما عزلت الحكومة انتشرت الفوضى في البلاد، واستغل معارض الأحمدية هذا الوضع وهاجموا أفراد الجماعة الإسلامية الأحمدية في أحمد نغر. وقد تعرض هذا المكان للهجوم من قبل أيضا، فبدأ المعارضون يحرقون منازل الأحمديين، وبعد إشعال النار في المسجد توجهوا نحو الجامعة الأحمدية ومكان الجلسة السنوية. ورغم أنهم لم ينجحوا في اقتحام الجامعة الأحمدية، إلا أنهم جاءوا من خلف مكان الجلسة السنوية وحاصروا أعضاء خدام الأحمدية الموجودين هناك للحراسة، واستمروا في مهاجمتهم. وخلال ذلك تعرض العزيز شهريار لإصابة شديدة في رأسه، فظل يتلقى العلاج إلى 3 أشهر، ولكنه توفي في 8 نوفمبر عن عمر يناهز 16 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. هكذا نال درجة الشهادة. كان شهيد شهريار مشتركا في مشروع وقف نو، ترك وراءه والديه وجده وجدته وأختا وأخوين. دخلت عائلته الأحمدية من خلال جده الأكبر حضرة منشي سراج الإسلام، الذي بايع مع معظم أفراد العائلة عن طريق العلامة ظل الرحمن، وانضم إلى الجماعة الأحمدية. كان شهيد نشيطا في أعمال الجماعة، وكان يخدم كسكرتير المالي في الهيئة الإدارية لمجلس أطفال الأحمدية في أحمد نغر. كتبت والدته أن ابنها هذا كان منذ الطفولة يداوم على الصلاة والعبادة، وكان الأكثر اهتماما بأعمال الجماعة، بل كان يسخط إذا طلب منه إنهاء أعمال الدراسة أولا ليشارك في أنشطة الجماعة لاحقا. كلما كان هناك اجتماع أو مناسبة في أحمد نغر كان أول ما يصل إلى هناك. ولكونه الابن الأصغر كان يساعدني كثيرا في البيت، فكان يساعدني كثيرا في أعمال الطبخ والطهي، وكان اجتماعيا جدا ويندمج سريعا مع أي شخص غريب. كان يستعد للتسجيل في الجامعة الأحمدية مثل أخيه الأكبر. وكتبت أيضا أنها أخبرت سلفا في الأحلام عن استشهاد عزيز شهريار خلال الهجمات التي وقعت أثناء الجلسة في العام الماضي في مارس 2023. استشهد المهندس زاهد حسن وصليت عليه صلاة الغائب وذكرته في الخطبة. يقول قائد مجلس الخدام الأحمدية في أحمد نغر الأستاذ النجم الثاقب المحترم: بينما كنا جميعا نتناول الفطور أثناء الخدمة ونستمع إلى الخطبة، قال عزيزي شهريار ركين في ذلك الوقت: لو استشهدت اليوم لكنت أذكر اليوم أنا أيضا مثله. كتب في تفصيل ذلك أنه عندما هاجم المهاجمون فجأة في 5 أغسطس هذا العام بعد الاضطرابات والثورة في البلد، كان هناك عدد كبير من الناس لحماية الجماعة الأحمدية، وكان 15 خادما فقط واقفين على الجانب الثاني للشارع لحماية مكان الجلسة السنوية. فانضم شهريار إليهم وظل يحرس بشجاعة كبيرة وساعد القائد في أعمال الحماية. ثم فجأة اقتحم المهاجمون بعد كسر البوابة ودخلوا المبنى وبدأوا الهجوم والضرب بالعصي. ضربوا الموجودين هناك وجرحوا الكثيرين، وكان المرحوم أكثر إصابة حيث تعرض لإصابات كثيرة في رأسه.
وأصبح نصفه السفلي مشلولا تماما كما ذكر ذلك هناك. وبعد فترة قصيرة جاءت سيارة الجيش، وبوصول الجيش هرب المهاجمون تاركين الأحمديين المصابين. يقول القائد المحترم أن المرحوم كان دوما مستعدا لأداء الخدمة والواجب في أي وقت. كان يشارك شخصيا في تنظيف المسجد وأعمال وقار العمل، ويشجع الآخرين على المشاركة. كان يؤدي واجب إيقاظ الناس لصلاة الفجر والتهجد. يقول السيد ظهير من طلاب الجامعة الأحمدية هناك أنه عندما كان يتم دفن المرحوم كنت في الخدمة في مكان الجلسة في تلك المنطقة، فقلت لأحد الخدام في أحمد نغر: كنت ترافقه كثيرا وتلعب معه أيضا، قل لي ما هي الميزة المميزة التي تميزه عن الآخرين؟ فكرر نفس الشيء قائلا أنه خلال معرض أقيم عن الشهيد زاهد حسن أثناء الجلسة سنة 2923 وكنا جميعا نزوره معا، وفجأة قال ركين: ليتني استشهدت مثل الأخ زاهد، وكانت صورتي هنا وذكرت في الخطبة أنا أيضا. فاستغربنا جدا بسماع هذا القول منه، ثم حقق الله تعالى رغبته هذه. تقول زوجة عم المرحوم السيدة زينة فوزية: كان المرحوم أصغر إخوته، وكان يستجيب لكلهم ويؤدي أعمالهم، وعندما كان يغادر المنزل يوم الهجوم قال: سأحمي المسجد، وإن لم أنجح فسأستشهد. باختصار، قد ضرب الشهيد المرحوم مثالا للتضحية حتى للكبار، رفع الله درجاته وألهم والديه وذويه الصبر والهمة. المرحوم الثاني الذي سأصلي عليه جنازة الغائب اليوم هو السيد عبد الله السعد عودة، الذين كان من الأحمديين العرب القدامى من الكبابير، وقد توفي في الآونة الأخيرة عن عمر يناهز 94 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم قد نشأ في بيت من أكثر بيوت الكبابير محبة وإخلاصا للمبلغين الأحمديين الكرام، فظلت الكبابير في حفظ الله وأمنه دوما نتيجة لنشاطهم بإخلاص ودعواتهم، وأكثر منهم جميعا بدعاء سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه، لا سيما في حرب فلسطين والنكبة والتهجير عام 1948. قد حمى الله عز وجل الكبابير. لقد ظل المرحوم يراسل خلفاء المسيح الموعود عليه السلام، ويكن لهم علاقات الطاعة والولاء منذ عهد المصلح الموعود رضي الله عنه، وكان من أوائل المنخرطين في نظام الوصية. تلقى الدراسة الابتدائية في المدرسة الأحمدية التي أنشأها حضرة مولانا أبو العطاء الجالندري عام 1934، ثم التحق بالمدرسة الإنجليزية ونال شهادة الثانوية، ثم نال شهادة ماجستير بتقدير امتياز من جامعة القدس. عمل موظفا في وزارة الصناعة والتجارة مدة 20 عاما، ثم عمل موظفا كبيرا في مكتب مراقب الدولة، وأحيل إلى التقاعد في العام 1995. بعد التقاعد رشح لوظيفة رئيس الدائرة الإسلامية في وزارة الأديان، إلا أن ترشيحه هذا لاقى معارضة كبيرة من قبل بعض البلاد الإسلامية لكونه أحمديا، فتنازل عن ترشيحه ملتصقا بمبدئه وجماعته. عام 1945 زار مركز الجماعة في الكبابير حضرة شودري محمد ظفر الله خان رضي الله عنه بصفته موفدا من قبل هيئة الأمم المتحدة إلى فلسطين،
وأقام في بيت المرحوم أبو صلاح محمد صالح عودة. كان المرحوم عبد الله أسعد عودة ابن 15 عاما يومها، وكان يحضر لحضرة شدري المحترم الجريدة وينجز له غير ذلك من الأعمال. ظل المرحوم عبد الله أسعد عودة قريبا من المبلغين الكرام طوال حياته، وخدم الجماعة بصفته السكرتير العام وسكرتير التربية والتعليم وسكرتير الأمور الخارجية ورئيسا لمجلس أنصار الله ورئيسا للجنة احتفالات اليوبيل المئوي للجماعة الإسلامية الأحمدية. لقد ساعد المرحوم المبلغ الكريم جلال الدين قمر المحروم في مشروع إنشاء المدرسة الأحمدية في الكبابير بمبناها الحديث، وكان كاتبا من رفيع الطراز، وكتب عشرات المقالات لمجلة البشرى عبر 70 سنة، كما ترجم تفسير سورة الكهف من الإنجليزية إلى العربية ونشرته الجماعة في عهد الأستاذ المرحوم فضل الإله بشير. كان في البلاد العربية دعاية ضد الجماعة أن الجماعة الأحمدية والبهائية وجهان لعملة واحدة، حيث دمجوا الأحمدية مع البهائية، فألف المرحوم عبد الله أسعد ردا مفحما وعلى ذلك في كتاب بعنوان المؤامرة الكبرى. كما كتب تاريخ الكبابير ودعوة الأحمدية فيها في كتابه الكبابير بلدي، فكان أحمديا مخلصا فخورا غيورا على كل ما يتعلق بالجماعة. عرض عليه أيضا أن يكون ممثلا في البرلمان في مقعد، ولكنه رفض قائلا: السياسة مبدأ وأنا مبدأ الأحمدية. يقول ابن المرحوم السيد خالد عبد الله إن والدي كان أحيانا يشتغل في أعمال الجماعة، وكانت الوالدة تأتي وتقول له: هيا نذهب لمكان معين أو هيا نشرب الشاي معا، وكان جوابه: عندي أعمال مهمة للجماعة وبعد إنهائها يمكن أن ألتفت إلى أمر آخر، فالأولوية عندي لأعمال الجماعة. ترك 3 أبناء و3 بنات و14 من الأحفاد والحفيدات، غفر الله له ورحمه ورفع درجاته ووفق نسله أيضا لاقتفاء أثره. سأصلي جنازة الغائب على هذين المرحومين بعد الصلاة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله